السلام عليكم، مرحبا بالناس اللي راهم يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي راهم معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد. اليوم الحصة تاعنا وين غادي رانا نتكلموا على المباراة، يعني اللي تلعب مباراة، يعني اسمع غادي كسر خير الجمهور، كسر خير الجمهور. احنا ما عندناش من السيء للأسوأ، ما عندناش. وزيد شكون هذا اللي جاب هذو اللعاب؟ هذا بوصيف، باي وصفات جابوا هذو اللاعبين؟ هذا بالعيد، هذا محيوس، شكون هو اللي جابهم من l'équipe nationale؟ شكون هما؟ قولوا لنا، غير قولوا لنا برك، خبرونا. ما كاش confirmé على النتيجه، تربح برا، ما في بلادك تخلص. ما كاش من المشرف تاعكم وهودو كاع كيف كيف، ما كاش. ما كان على الله برك، النتيجة على الله. غادي تحصلوا في الضغط وتحصلوا منا وتحصلوا لازم les minimes صغار دخلوا شافوا الضغط. يديروا قود. انت يا معلق، انت معلق يا انت كاع ماشي معلق. تربع غاديك والله ما قال لك بالدخان بال fumigène. والله ما كان وتعب، والله العظيم ما قال لك كسر الشعب برك. وهاد اللعابه ما كاش كاع والله. اجيال واجيال، الجيل كل جيل كل عامين 3 سنين يجيبوا titre، ماشي اجيال واجيال. والله العظيم والله ما تستاهلوها. كثر خير الشعب، كثر خير الشعب، هذا ما كان. والله ما نستاهلوها. لا فمك خير. ربي يستر وصاي، ربي ما بغاش يغير ذاك الشعب. دقايق توالا هادو. توالا هادو، دقايق توالا. هذا بوصيف هذا كي جابوه l'équipe nationale، هذا تاع بارادو، هذا كي جابوه l'équipe nationale. والله لا بصح كي جابوه l'équipe nationale. طهالو طهالو شيتا طهالة. اللي كثر خير الشعب يا كثر خير الشعب. الله كثر خير الشعب برك. معكم ونفعل كل شيء معكم. هي مباراة الملايين، هي مباراة النجمة الغالية، هي مباراة الفرح الجزائري اليوم هنا في ملعب 5 جويلية. ما جا سيدكم او سيدكم كون جاكو طعم دعم. منشآت عالمية، ملاعب عالمية وتقدم لها محيوس بيت الديه الاخرى تولوز، محيوس بيت الديه تولوز، على بالكم. في ملعب 5 قال لك بيت الديه تولوز وراح الخليج. قوي عليك يا أسامة، تلعب ما كاش كاع، ما كاش كاش. بالأحرار بحرارة. والله ما كان كاع. أين هي صفارة الله يجعل يصفرها وصيد. لتعلن نهاية المباراة، لنطلق سويا العنان لفرحة انتظرناها طويلا، لإنجاز ولتتويج رائع للكرة الجزائرية في ملعب 5. صفرها ولد عمي صفرها. إنجازاتنا وتاريخنا زيدوا صيد. وحاضرنا وماضينا. هيا صيد، هيا صفر صفر. مختلفة، نريد أن يكون جيل الاتحاد. ودي بالله فمك بركا ما تشرك خبيص رانا كيما تاع كاميرونا. بالله فمك. الأخيرة من هذه المباراة خرجت. خرجت هي، روح بالله فمك. الوقت انتهى، الوقت بل وقت بدل ضائع. النادي والإضافة. بالله فمك. بهديدة لا فمك مزيان. انا مزيان خاصي انزو. اسكت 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 باش خاص تهدر. كثر خير امطار. كثر خير امطار. هذا كان في تنزانيا، ربي يستر وصايك. والله لا يا ربي يستر وصايك. على هذيك نقول لكم بلي ودي لازم ان اصلاح رياضي كبير، malgré هذا فوز يعني فوز، بصح لازم اصلاح رياضي كبير، لازم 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 كي تشوف انت لازم لازم. ما راناش في المستوى خويا، والله ما رانا في المستوى كاع. انا نقول لكم ما راناش في المستوى، نكذبوا على روحنا ولا ان شاء الله بربي، على ربي ما نعرف. كمل الناس كملت، ايوا بالبركة تتويج. ايا ها ايا مبروك، مبروك على الشعب، مبروك على الشعب، مبروك على الشعب خويا. هذا مكان مبروك على الشعب فقط. الناس اللي ربحت خويا، الشعب هو اللي ربح. partie تاع اليوم الجماهير يعني لا يعطيهم الصحة وصايك، ما اللعابه يعني خارج الاطار، ما كان والو خويا، كان لا ضغوطات لا والو. بلادك confirmé راهي كاين الصهيوني وربح البرازيل، وانتم راكم حاصلين مع تنزانيا، ما زدتو عاودتو وليتو راكم حاصلين مع تنزانيا وحاصلين مع تيبي موزامبي وحاصلين. انا نقول لكم هذه هي، ما كاش كاينه، ما كان منعنا وصايك. هذه هي من التالي، منعنا وصايك. الحمد لله يا ربي، الحمد لله اللي فاتت سلامات. هما الجماهير 10 على 10، جمهور من ذهب، نادي اللي كانوا يلعبوا في الداخل مندبه كبيرة والميت فار. انا نقولها لكم شيطانه، والله امنوني بالله، امنوني بالله، والله لا شريت ال sirop. هل قلبتني واحد والله لا شريتها، تعصبت على الراس، والله لا شريت ال sirop، تعصبت على الراس. وكنقول بلي ما على باليش بيهم، بصح تنرفا، تنصيب روحي تنرفي، تنصيب روحي متنرفي، تنصيب روحي نتفرج فيهم ومنرفي على محيوز. شتي لا تعاود تولي واحد قال له المشرف لازم تعاود حساباتك. يا ودي المشرف جابو باش يبيعها، المشرف تاعي يعاود حساباتو، يسيب occasion كيما ذي مع الشعب كيما هذا، عمرو لا يسيبها مع الشعب كيما هذا، jamais يسيب occasion كيما هذه، يجيب يدير واش يعمل اللي يدير كيما يبغي. انا نقول لك خويا jamais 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 ويسيب شعب كيما هذا. انت يا شباب شعب كيما هذا كاع ما كاشي. والله لازم منا ولا او لازم. هذا مكان. تبقى قعدوا غير تلقوا دعايات، ما حزب يروح للاخرى. هضروا على محيوز في l'équipe nationale، وادم الوناس مش ما كانش في l'équipe nationale. ياه محيوز في l'équipe nationale وادم الوناس ما كاش بالمقلوب. يقول لك على جابه، لا يدرك لا جابه باش يطلع له ال moral. Équipe طلع moral، منتخب وطني طلع moral، ولا المنتخب وطني بين خدموا équipe ولا سيره. قولوا لنا قيد مخلوق هاد الناس هذوك الشيات هذوك اللي ضربوها الدورة، الشياته تاع الشتاء، قال لك لا المشرف جابهم باش يطلع لهم moral، هو ما غاديش يلعبهم باش يديهم يبيعهم، بصح غادي يتباعوا على بالنا، بصح من بعد يتباعوا. هذه هي، بعد نسيبوهم يتباعوا، بعد وين نسيبوهم؟ بس تزيدو تبهدلوها، بس تبهديله لا تبهديله. انا هذا نقول الف مبروك للجماهير اللي كانت في السطاد، بالتالي كاع كان لا entraîneur لا لعابه لا مستوى، كاش من الفوق من المشرف هذا، من المشرف تاعكم، وهودوا حتى التالي حتى اليوم. بطولة تاع اللي ربحت عليا اسمها ما كاش واحد ي confirmer لك على النتيجة بلي انا ربحت برا نربح هنا، كيما نقولوا مانشستر سيتي ربحت برا زادت ربحت في بلادها، confirmé. لا ما كاش هذه. نتاو على الله. ما تنساوش عطونا j'aime، commentaire، وبارطاجونا les vidéos. ان شاء الله دائما معكم بجديد، ونمشي abonné معنا، وربي يحفظكم. ما تنساوش partage و j'aime.